تعصبيني. جاي لون شعري صاير حلو. اوه شو هيدا؟ لا هاتيها. ما عم يلا نطلع صدق. نحتفل بالغنية الجديدة. اليوم عندنا احتفال بالاغنية الجديدة. هون. وفي على فكرة كثير كواليس حلوة، كثير اشياء حلوة، بس انا شو ما رح انزلكم اياها اليوم مشان تركزوا على الكليب اكثر. رح اخلي الكواليس بعد كم يوم مشان اوه يا تنزلوا. جماعة الكواليس يعني شي 3 4 ساعات كواليس. مو الصبح. عندنا 3 4 ساعات كواليس. شو عم يصير؟ ايه ايه. كل اللقطات. كل اللقطات، كل اللقطات حلوة funny، يعني كان التصوير كثير funny. ليه 10 دقائق 11 دقيقة. 10 دقائق؟ وين الجهاز؟ مع مين الجهاز؟ يلا تحمس الغنية. مع مين الجهاز؟ يا جماعة ما في غير على 10 دقائق. على على الواتساب. على الواتساب. فاتحة live على الواتساب ماما، group العيلة. اعطيني اعطيني الجهاز. وعد مني اول ما تنزل غناية لاخذها ونزلت حالة، نزلها حالة واتساب. خصوصي المقطع. ايه لازم ننزله حالة واتساب ابيض واسود. قولي hi. ورا محمود. قولي hi سارة. تعي سارة تعي. سلمي سلمي، عم تتنقوز هيك. سارة حافظة الغنية. سارة. تعي وقفي هون. ها. سارة هاي حافظة سارة. الغنية. هاد سارة، هاد تيك توك وهذا انستغرام. قولي hi تيك توك، hi انستغرام. سارة هاي بتعمل reaction بترجم الغنية بالاسلوب. ها هاي تيك توك، هاي انستغرام. تابعين بيسان. ها شفتوا؟ متابعين بيسان. فكرة حتى سارة عندها متابعين، ها؟ ايه. عشان ما حدا يفكر بس. سارة مشهورة بس. داري داري. اوه في يا حدا العين. ترند الموسم عن جد فعلا. يا كم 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 ضل؟ شوفي تطلع هون الوقت يا الله. وينه؟ هون. ليش هيك مو مبين؟ هون طلع هنيك. رح شوف من التليفون. طلع هون. بس هون لازم يبين كأنه هذا دقيقة. دقيقة دقيقة دقيقة. كأنه هذا مو هو. ما تقولي يا. لأنه والله. أشوف من قناتي هاد. قناتك. لا لا لا. ايه قناتي. okay بلا. قناتي صح؟ كمان غنيتي يا خلي خلاني رح تصير 40 مليون. ايه هي قناتي صارت 700,000 قناتي. ايه مبروك. هلا بعد هذا الغنية. قناتي وين عبد الأول؟ موسيقى. عليكم. ايوه. هاي. قد ايه ضل؟ 8 دقائق. 8 دقائق يلا. نفسي نفسي.